قول وخلص اهو حاجه حاجه. والله لازم من على الريحه ما نزلتش والله. هي دي المفاجاه، هي دي المفاجاه اللي كنت عاملها لي والله. والله يخليك الله يخليك يا بحر عمر. والله الكلام اللي انت اتكلمته مش هيجي جنب الريحه اللي انا شايف منها دي حاجه دلوقتي. اتفضل يا عمر. اهلا وسهلا وسهلا اهلا وسهلا بالجميع. ما اسم هذه السمكه يا عمر؟ هذه سمكه.